صباح الخير عليكم المتتبعين ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ على خير هانيين؟ كي بقيتوا داخل المغرب، خارج المغرب؟ نتمنىكم ديما تكونوا على خير وبخير، بصحة جديدة ان شاء الله. ثم تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم اخوتي العزاز الغاليين جيتكم بواحد الفيديو اللي طلبتوه مني المتتبعين الزوينين على هذه الكوزينة اللي قلتوا لي بدل اللون، تجيني مغلوقه في وجهي، انا سمراء وتزيد تغلقني، قلتوا لي صاوبها البياض. ودابا واحد المتتبعه، تحية ليلة كبيره، قالت لكم راه قالت في ال live، قالت لي عبد اللون انا اللي غادي نصبغها ان شاء الله. دابا غنجمعوها ان شاء الله. عقلوا اخوتي مزيان على الكوزينة كي كانت، عقلوا مزيان. ها وكيفاش غترجع، كيفاش غترجع. ها نتوما بزاف د الحوايج غادي يتغيروا ان شاء الله. ها نتوما حتى هنايا. الله يسهلك وتنقي. لا قبل هذا ال potager ان شاء الله حتى هو عقبال ان شاء الله. راه ماشي ديالنا، خرجوا. ماشي ديالنا، العقبالنا. السلام عليكم. السلام. جيتي؟ شنو كتصاوبوا؟ شنو كديروا؟ غنجمعوها الكوزينه. كيف المشاهدين؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كنشوف كيف الخبز. هانيين؟ الصحة والسلامة والطهارة. أجمنا شي شوية dessert، شي حاجة ديال التفاح. ايوا اللي كاين هو هذا. ودابا غادي نصبغ. السما ديالكم، الدعوات ديالكم. شوفوا واش اللي كنديروا، واش هو هذاك، شي تعاليق زوينة. وعطونا الاراء ديالكم اخوتي الا بغيتو هكا زعما شي حاجة نزيدوها في الكوزينه، نبدلو شي حاجة هكا في الكوزينة. التعاليق ديالكم زوينة. ماما وقيلا حتى بلاكار نصبغوه ياك؟ كلشي كلشي. ان شاء الله يا ربي. وقيلا حتى السراجم يمكن ياك ولا لا؟ كلشي كلشي غنردو في البيض. دابا هادو المعينات المتتبعين. طنجرات. المعينات المتتبعين العزاز الغاليين، ها خلي راه قلبتها. المتتبعين العزاز الغاليين، دابا هاد المواعين هادو غتشوفوني نجمعهم في البانيو. دابا غنحطوا السيبوره قبلتنا باش تعاوني خديجة، غنتعاونوا كاملين على هادشي، غنخرجوه باش الا سالا الصباغ غيدخل هاد النهار، ما سالا شي غدا غادي يجي ان شاء الله. يلا تابعوا معنا العزاز الغاليين وانا نوريكم هذا الشيء غنصاوبوه. هانتوما. هانتوما هي السيبوره العيد. هادو غنجمعوهم هنا المتتبعين. هانتوما رجعوا زورق، غادي نشوفوا شنو غنصاوبوا معاهم. يلا لقيلي السيبوره غنحطوها هنا، والخبز راني انشعل غنوريهم الخبز تبارك الله. هانتوما الاضاءات، ها الاضاءة هانتوما الثانية والاضاءة طافيين هاد الشريه. تبارك الله الخبز عاد نشعل غزاله ما شاء الله. انا نديكم هاد الخبيزه المتتبعين الزوينين. الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال. شحال حلو شحال غزال، يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال. الله الله على الحلال، الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال، شحال حلو شحال غزال، يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال. الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال، شحال حلو شحال غزال، يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال. الله الله على الحلال، الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. الثلاجة ديالنا المتتبعين خرجناها، والمواعين هما هادو. المواعين كاع ما باينينش. باينين. ما طيب، لا. المهم هي السيبوره معايا وصافي. المواعين حنا جمعناهم، داك الرقاقين حنا نجمعوهم هنا. عاد الكيسان وداك الشيء، الكيسان انا غادي نشوف فين غادي نجمعه. فرشنا على هاد البونجا المتتبعين العزاز الغاليين، فرشنا عليها واحد الليزار. هانتوما كما صاوبنا نطلقوا هذا، فرشنا غنبقاو نحطو هنا. وهاد الروينه هذه هنايا غادي نجمعوها، الكيسان غنديروهم هنايا. شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال. يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال، شحال حلو شحال غزال، يا خسارة مواليه خلال، يا خسارة مواليه خلال. الشايب بوكرشة وكرشو قد الخنشة، وكرشو قد الخنشة، شايف راسو بلا ورشة وباقي طالع في الرشوة، وباقي طالع في الرشوة، شايف راسو بلا ورشة وباقي طالع في النشوة، وباقي طالع في الرشوة. الله الله على الحلال، الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال، الله الله على الحلال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال، شحال حلو شحال غزال، يا خسارة موالي حلال، يا خسارة موالي حلال، شحال حلو شحال غزال، يا خسارة موالي حلال، يا خسارة موالي حلال، الله الله على الحلال. دابا حنا غنحيدو هذا الشيء، ولكن والله العظيم ضروري تمشي تحيد تضيع شي حاجه. ها انتم هذا، شوف سبحان الله، مشيت نحرف على حسب. عندك. فين طاح المسمار؟ ها هو. المسمار كان عندي هنايا. المتتبعين العزاز الغاليين، مشيت نحرف، انا حسبني نحرف الخيط وانا غزقت قطعت سميتو، ايوا ساعات. خوتي دابا الكوزينة راه وسعت تبارك الله. هانتوما. باقي هذا عاود ما نخرج. هذا حتى هو عاد مازال. هانتوما حاشاكم ما ديوش على الطارو. في الدنيا كي وسعت تبارك الله ما شاء الله. وساعات الباب اللي كانت بحال هكا هي خوات، هي محلولة دابا من طرف للطرف. صافي ان شاء الله غادي تصبغوا ونغسلوا هاد الصريبه. البلاكار ديالنا دابا يتصبغ. وها نشوفوا عقله مزيان اخوتي كي كانت الدنيا دايرة. باقي هادو غنحيدوهم. هذا. هادوك الفوقية نجيب لك، انا نجيب السلوم، خليكم معنا المتتبعين، نجيب السلوم نبقى نجبد داكشي باش نبين لكم الكوزينة كاملة، ما يبقى على اللي فيها الداخل. هاك البصل، هادو كلشي غنديهم لداك البانيو باش غيتغسلوا، غنحطهم لي على البانيو. هادو المتتبعين الزوينين. انكمسم غادي نشارك معكم علاش انكمسم. شوفوا كيفاش داك الهبود، حط عا وريهم قابل شاهد باسن، داك الوسخ اللي يطلع والبواخ، وداك البواخ يمشي في ديك الدرر، وداك الدرر نصبنهم ويبقاو لي المعينات نقيين. هذا الشيء اللي علاش دايرة هذه اللويزه. ما تحطش في الماء في وسط الدار باسن، شتو وريهم. شوف ها بقاو كمسوا المواعين باش ما يتوسخوا، راه داك الوسخ كامل اللي يكون في ها داك الوسخ كامل اللي يلصق في المواعين. دابا غنحيدو وغنضرب المحكه، نضرب. دابا باش غندوزو هاد الشيء اخر. هذا اخوتي بالنسبة لهادو اللي في البلاكار راه كاع ما غادي نجبدهم، غادي يبقاو تما. الا هادو على حسب نغطي البلاكار. هادو كينجبدوهم. هادو كيتجبدو خوتي. هذه مكمسه وصل، انا نحط لي شعر في الماء في وسط الدار. هذه يلاه كنا طيبنا فيها في واحد مناسبة، في واحد العزو. هما السابقا وحنا اللاحقا. عندي هاد الطاوه ديال 4 دجاجات. هاك هادي ما غطيتهاش، هي تغبرت. ايوا هو هذا الشغل ديالنا المتتبعين الزوينين. اللي عندنا هو هذا. كحلت لهنا ماما. هنا. لهنا. الكوزينة ها حنا خملناها. دابا غنحيد هذا الخيط هذا، نبقى نحيد فيه هانتوما العزاز باش ما غيلاخوش. باش انا كنت ضاربه من جوج مسامار، زعما انا معلم صحيح اخوتي. هانتوما واخا هذا راني ضيعته، هذا راني حرفته على حسب المعلق ويجيني مور الثلاجة. راكم عارفين راني نحيد هادو اللي توسخوا. هنا المتتبعين الزوينين راه كنت معاه ولا زعما على هذا النهار غادي يجي. عندي هنا الحلفه هانتوما مقطعه مصاوبه على حسب المواعين. عندي ديك الحلفه الرقيقة هذه كاملة غندير هنايا. هانتوما كاينه حاجة اخرى، شفتوا شحال عندي داكشي موجود. ها هما واش هذه كانت ديناها لواحد الموت طيبنا فيها الكسكسو، كتعطاتها لي الوالدة الله يعطيها الخير. حتى هي غنديرها هنايا بانيو. وهادو هانتوما معقودين عندي مزيرين باش ديك العبو كامل يطلع عليهم، باش نجبد المواعين نجبد مقيم. شفتوا كيفاش دايرين باللوصه المتتبعين. غنرقم شي بانيو. هذه خلاص ما طيبتش فيها. عندي دابا هذه عاود غنفسخ لها. هادو شي بانيوات هنا. شفتوا العزاز؟ صافي هذا الطبسيل ناولوه وداكشي المسائل ديال زمان، نحطوها فوق الثلاجة. هذا تنبداو ناولو هاد البانيو تا هو نحطو نبدا ناولو. حيدها تما. هذه كنت شريتها على حساب ديال الكيكه. هذه ديال المسمن حتى هي غنخليها. العزيز ديالي بلا ما نطول معكم في هذا الفيديو، نتمنى لكم غاليين الفيديو ديالنا هنا كنساليوه. من بعد ما خرجنا هاد الروينه وسالينا الكوزينة جمعنا كلشي لهنا لبرا. دابا بقينا نتسناو الصباغ ان شاء الله. الصباغه عندي كلشي المسائل كاينين في الدار، وباقي لي واحد الروينه على جنب هاد عاد غادي نخرجها ان شاء الله ديال البوطه والمسائل. دابا غنخلي الفيديو هنا. j'aime j'aime abonner كومونتيرات زوينين. هذا الفيديو الاول، باقي الثاني، باقي الثالث، باقي الرابع، باقي الخامس. تابعوا واش راه.